شعراوي، اعطيك مليونين وتبوس ايدي. السلام عليكم، الله يساعدك اخوي ابو فلاح. وعليكم السلام، اهلا ابو تريكه، شلونك عزيزي؟ شو اخبارك؟ فلاح، جاء على الله وعليك، وانا كلش مستحي من يمك، طايب من يمك مليون وراس شهر ارجع لك اياه. عفوا، انا اخو قبشه، بس مليون اصير لك فلوس؟ تحكي صديق تكذب ابو تريكه؟ هذني خلنا كم لك بعد، لان انت تستاهل ماي العين حبيب قلبي، فدوى لقلبك. خلصت. مشكور ورحم الله والديك، وان شاء الله نرجع لك اياها باقرب وقت. في امان الله. الله وياك. ممنون حبيب فلاح. حبيب ابو تريكه. الساعة بالوحدة وشوية، خلنا اروح للبيت اتغدى وارتاح. ابو تريكه، دبرت الفلوس؟ لا، ترى ولد ابو الموبايل كل ساعة يخابرنا عليه. كنت يم قرايبك حسن ماره، وخف الله عليه، شال له مليون وطاني اياه. خير ان شاء الله. يلا في امان الله. الله وياك. خلينا نروح الحسن، بلكتي دايني، اذا هو القريب داين، ابن عمه ما يداينه، خلينا نروح له. ها ناني، اخوي ابو فلاح، شلونك؟ شلونك؟ زين؟ بدو اروح لك. استريح استريح. مساكم الله بالخير شعراوي. الله بالخير والعافية. شنو اليوم خويا؟ خطار جاينا الظهر، اكو شي؟ قول. اي خويا ابو فلاح، محتاج مليونين وجايك انا اليوم اريدك تدايني. اي خويا شعراوي، اداينك ليش لا؟ بس عندي شرط، تبوس ايدي يلا. نزل ايدك حسن، عيب، شنو هذا الحكي؟ انا ابن عمك، جاي تداين فلوس لو تهيني؟ شعراوي، اعطيك مليونين وتبوس ايدي، باكر عقبه ابوس رجلك، يلا ترجع لي اياها.